السلام عليكم متابعينا. فجر النجم الفرنسي ذو الأصول الجزائرية كريم بنزيما مواقع التواصل الاجتماعي بتصريحاته بعد مطالبة نواب بالبرلمان الفرنسي سحب الجنسية الفرنسية منه، حيث أكد أن سحب الجنسية منه لن يغير مواقفه الراسخة، بل بالعكس هو يمتلك جنسية بلده الأم الجزائر التي لن تتخلى عن أبنائها مهما كانت الظروف. وما حدث ببساطة هو أن اللاعب كريم بنزيما نشر تغريدة على موقع التواصل الاجتماعي إكس عبر خلالها عن تعاطفه مع أهل غزة، وحققت هذه التغريدة تفاعلا كبيرا، خاصة أن اللاعب يتابعه ملايين المعجبين من شتى أنحاء العالم، جعلهم يتابعون الأحداث من منظورها الحقيقي، وهو ما أثار غضب الحكومة الفرنسية، حيث اتهمه وزير الداخلية جيرار دارمونا بانتمائه لتنظيم الإخوان، بينما طالبت النائبة البرلمانية فاليري بوير جلسة تصويت من أجل سحب الجنسية منه، وهو ما يبين قوة الكلمة وتأثيرها للنجوم العالميين، عكس آخرين فضلوا الحياد من أجل الحفاظ على حفنة من المتابعين.